مقرونة بال fruits de mer في نص ساعة تحضر، والبنة ما شاء الله. خديت شوية زيت خليته يسخن، زدت عليه شوية شويبي مقصوصة وخليتهم يتقلاو شوية، وزدت عليهم البصل كيف كيف يتقلاو مع بعضهم. بعدين فوحت شوية ملح، فلفل أكحل، وزدت قرينات فلفل أخضر، شوية رند مرحي، مغرفة كبيرة ثوم، وزدت لهنا الكروفيت وشوية كركب باش يعطي لون مزيان، مغرفة كبيرة طماطم معجون خليتها تتقلى بالباهي، وبعدين 4 كعيبات طماطم رحيتهم وحطيتهم، ومغرفة كبيرة فلفل أحمر خليتهم يتقلاو بالباهي، وزدت عليهم غرفة صغيرة كمون بما أنه غلال البحر. في نفس الوقت الماء اللي باش نصمت فيه المقرونة خليته يسخن، هذاك هو اللي صمت فيه الروس متاع الكروفيت وصفيتهم، ونهز منه شوية هيك الماء ونحطه في الصوص متاعي ونخليه لين يطيب، ونصمت المقرونة البنينة متاعي ونستنى لين الصوص يقف على زيته، ونزيدو قرينات فلفل وصحة وفرحة. تجيكم مقرونة فيسة تحضر والبنة ما شاء الله. نودكم ولا نشهيكم.